لارش يا جماعه، بعد ما نزلت الكيكه اللي طلعت ترند عملت كرواسون، جبت منهم 4 انواع، فيلا نجربهم سوا ونشوف هما هينافسوا ولا اي كلام. هي نزلت 4 اطعم. الطعم الاولاني اللي هو معروف يعني في اي كرواسون بينزل، اللي هو بالشوكولاته بالبندق. تعالوا نجربها ونشوف الحشو بتاعها ايه وطعمها يعني حلو ولا ايه. بصوا حجمها يعني قد كف ايدي تقريبا، مش كبيره. دي ب10 جنيه. والحشو بتاعها، لا بصراحه الحشو بتاعها معقول حلو، مش قليل يعني. بسم الله. يعني هو طعم الشوكولاته اللي جواها صراحه ما دخلش دماغي قوي، يعني ما عجبنيش قوي. في طعم الشوكولاته بيبقى صناعي كده شويه، انا حاسه فيها. هنشوف اللي بعدها يمكن تطلع احلى. دي معموله محشيه بمربى الفراوله، كله ب10 جنيه. بس يا جماعه عشان ايه ما اظلمهمش، هي واضح ان هو قديم شويه، يعني انا طلبان على الابلكيشن فجاي لي مش طازه قوي، يعني مش يعني شكله قديم. اكيد ده هيأثر على الطعم يعني، بس ادينا هنشوف. لا يا جماعه فيها صوص مربى كتير، شايفين؟ بسم الله. لا دي حلوه بصراحه، صوص المربى اللي فيها طعمه حلو ولذيذه، يعني دي عجبتني عن الشوكولاته. عاملين بقى، ودي اول مره اشوفها بصراحه، النوعين دول اول مره اشوفهم في كراسون موجودين يعني. دي معموله بالحشو بتاعها بمربى البلح. مربى البلح، انا عن نفسي محبه للبلح، بس بصراحه ما جربتش المربى بتاعته قبل كده. فهنشوف كده. بسم الله. حلوه برضو. حلوه برضو، بس هي طعم البلح كبلح مش ظاهر فيها قوي، بس هي في العموم بصراحه حلوه. اخر واحده بقى انا متحمسه لها، اللي محشيه بالعسل والكريمه. تعالوا نشوف هتبقى عامله ازاي. بسم الله. بصوا دي احلى واحده. دي عارفين بتفكرني بايه؟ بالفطير اللي بنغمسه بالعسل والقشطه. دي حلوه جدا جدا، طعمها حلو قوي، وطعم الكريمه اللي فيها حلو قوي. فبوجه عام هما كلهم حلوين، بس بصراحه اكتر 2 عجبوني هما اللي بمربى الفراوله واللي بالعسل والكريمه، ودي بالنسبه لي انا افضلهم يعني. الاتنين التانيين حلوين، بس دول احلى بصراحه. يلا باي باي.